السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم معنا في هذا الفيديو الجديد من لا سيري الجديدة اللي هي انيسياسيون ا لونغاج سي. صراحة زربت شوية في هذا الفيديو. صراحة قبل ما تتعلم شي لونغاج بروغراماسيون من الأحسن انك دوز بالالغوريثم، تعرف شنو هو الالغوريثم، تريني بدماغك شوية على الالغوريثم، ابخي دير لا ترانزيسيون لونغاج بروغراماسيون باش تجيك الأمور بسيطة شوية. مي نظرا لأنها تاخذ مني بزاف د الوقت، قلت نجمعهم بجوج في حاجه واحده، يعني تعلموا الالغوريثم وفي نفس الوقت تعلموا لونغاج بروغراماسيون باش باش نجمعوا اكبر عدد ديال المعلومات في فيديو واحد. علاش اختاريت لونغاج سي؟ حيتاش لونغاج سي من بين لي لونغاج اللي معروفين بزاف. لي لونغاج الا خديتي لا لوجيك ديالها، سيرتو لا بارتي لوجيك، تقريبا في كاع لي لونغاج بروغراماسيون بحال كيتشابهوا، يعني غادي تسهل لك بزاف، بحال سي بلس بلس، بحال سي شارب، بحال الجافا. هادي لونغاج بروغراماسيون كاملين تقريبا نفس لا لوجيك ديال السي، يعني تعلمتي ليها البارتي لوجيك غتسهل عليك. بلس لونغاج سي هي واحد اللونغاج لي تري بويسونت. اغلبيه لي سيستيم دي ولا لو اس الاوبريتين سيستمز كيخدموا بها. علاش؟ حيت هي في واحد النيفو قريب لا ماشين، فاش كتيكزيكوتا ما كتاخذش وقت بزاف باش كتخدم. ديجا كنت خدمت دي بروغرام بدي لونغاج بروغراماسيون، نفس البروغرام كندير لا تراديكسيون لونغاج سي مثلا وبايثون، كندير ليكزيكسيون كنكومباري سميتو ملي كومباري لونغاج ولا البروغرام اللي خدمت بلونغاج سي كنلقاه كيتيكزيكوتا في واحد الوقت قل من ديال بايثون. مثلا واحد البروغرام كنت ديجا خدمته اللي فيه لي زيتيراسيون بزاف. دونك لونغاج سي لونغاج بويسون قديمه معروفه اكسيتيرا اكسيتيرا. هادشي علاش درت لونغاج سي. بالنسبه لونغاج سي، هي واحد اللونغاج اللي كومبيلي. شنو بمعنى كنعنيو بكومبيلي؟ كتصايب البروغرام ديالك، ابخي كتكومبيلي كتحولو البروغرام، ابخي كتيكزيكوتيه تقدر تخدم به. لما تكومبيليتيش ما غاديش يخدم لك. بالنسبه للكومبيلاتور اللي غنخدمو به هنايا، كنخدم ديف سي بلس بلس. كاين واحد اخر كود بلوكس، كاين بزاف هما صراحه، مي اللي كنخدم به بزاف هو ديف سي بلس بلس. كاين اللي كيفضل كود بلوكس حتى هو فيه شي حويجات زوينين، مي في انه انا كنخدم بديف سي بلس بلس وعندي ديجا مانستالي فغادي نخدم به. شوفوا شنو فيها الديف سي بلس بلس. كيف ما كتشوفوا الانترفاس هي هادي. انا عندي خليكم تكتشفوا هاد البلايص، ما غاديش نكثر بزاف باش ما يطولش الفيديو. كري واحد واحد الفيشي جديد. اول حاجه كنديرها باش كنبغي نخدم بروغرام بالسي، هي كندير بيبليوتيك اللي كنخدم بها. انا اول بيبليوتيك غادي نديرها واحد البيبليوتيك اللي كندير بها انبوت اوتبوت، بمعنى كندخل واحد الفاريابل اولا كنطبع شي حاجه ولا كنامبريمي شي حاجه في ليكرون ديالي. هاد البيبليوتيك سميتها اس تي دي اي او اس تي دي اي او. باش كنديكلاري واحد بيبليوتيك كندير انكلود، ندير اكبر من اصغر من اس تي دي اي او input output std اي او بوان اش. هذه هي البيبليوتيك. بالنسبه ندير انغوجيستري باش ما يضيعش لي الكود، نسميوه مثلا hello c language. انغوجيستري. ابخي فاش نكتب شي بروغرام في السي ضروري نحترم هاد لا ستركتور. فاش كتسمى لونغاج ستركتوري عندها واحد ستركتور اللي خصك تحترمها، اللي هي كديكلاري واحد الفونكسيون مين امتى بدات امتى سالات. الكود ديالي كنديرو في وسط من هاد الفونكسيون مين. اي حاجه كتبتها هنا كتيكزيكوتا في الاخر، كيعيط على هاد الفونكسيون مين كيكزيكوتيها. اول حاجه غادي نديروها نامبريمي في ليكرون بروغرام عبيط hello c language. هذا اوتبوت كيطبع ليا في ليكرون ديالي hello c language. ندير السيمي كالون، ضروري نبقى ندير بوان فيرغول في النهايه ديال اي ستيتمنت كنكتبها، الا ما درتهاش غادي يطلع ليا ايرور. ندير كونترول اس كنسوفغاردي، وكنجي ابخي هنا الاكزيكيوت وكندير كومبيلي، ولا كندير شورت كات اللي هو اف 9
انا ما نقدرش ندير اف 9 حيت ديجا عندي هذا البروغرام اللي كيدير لا بريز ديكرون، تا هو عنده راكورسي ديال اف 9 غادي يخربق ليا كلشي، فدرت غير كومبيلي. نات كومبيلا السورس فين كيحط ليا البروغرام ديالي هو في نفس البلاصه اللي كاين فيها الكود سورس ديالي. بمعنى انا حطيته في البيرو، غادي نلقى البروغرام ديالي تا هو في البيرو بنفس السميه. هنا هلو سي لانجويج، هلو سي لانجويج. هنا نكزيكوتي البروغرام، شوف شنو غادي يعطيني. ما عطاني والو. اون فيت هو ماشي ما عطاني والو. هنا كي تيكزيكوتا البروغرام ولكن كيغبر بالزربه. علاش؟ حيت البروغرام عندي كيتلونسا كيسالي كيحبس. انا باش نشوف شنو كيوقع كاين عندي جوج طرق، يا اما ندير واحد الفونكسيون جيت شار، يا اما باش يبقى كيتسناني نعطي شي انبوت، بالتالي غادي نشوف شنو كيكتب ليا. اولا كاين واحد الفونكسيون اللي كنخدم بها، كيعجبني نخدم بها system.pause. لا سيستم، الفونكسيون سيستم باردون، كدير هنايا بوز. هاد سيستم بوز كاينه في واحد، الا درت سوفغاردي وكومبيلي تعطينا ايرور حيت ما غاديش يعرفها نورمال. انا غادي نمشي نعيط على واحد البيبيوتيك اللي هي فيها هاد لا فونكسيون هادي سميتها std lib. std lib نعقل على هاد الهادرز هادو، غادي نبقى ديما ندير لهم انكلود، ندخلهم في البروغرام ديالي، وديما نبدا البروغرام بانت مين كيسالي لي زاكولاد كيتسموا هادو، كيبدا باكولاد كيسالي باكولاد. ابخي كندير سيستم بوان بوز باش نشوف شنو غادي يخرج ليا. ندير اكزيكيوت كومبيلي، البروغرام ديالي تكومبيلا، رجع نشوف شنو عطاني. لو سي لانجويج كيف ما كتشوفوا معايا هنا كتب ليا hello C language. we are pressing key to continue. اوكي نقدر نقاد لا ميزون فورم شويه، نكتب hello C language ويدير ليا اونتري، عاد يكتب ليا ديك please click to continue. نعاود نكومبيلي، كل موديف درتها خصني نكومبيلي باش نقدر نشوف الاوتبوت البروغرام ديالي. ندير hello C language، ها هو كتبها ليا، دار اونتري، عاد كتب لي بريس اني كي تو كونتينيو. هنا بروغرام بسيط السي لانجويج. من بعد غادي نشوفوا دي زيكزارسيس، بزاف دي زيكزارسيس باش نترينيو على لا بارتي ديال الالغوريثم اي لونغاج بروغراماسيون سي. غادي نحاولوا نشوفوا شي حويجات افونسي ان شاء الله. لي انتريسي بلا بروغراماسيون ما تنساوش الى عجبكم الفيديو ديروا جيم، بارطاجيو. اللي عنده شي كاستيون خليها في لي كومونتير. Merci beaucoup. See you.